أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ومن فضل لا إله إلا الله أنها تعصم الدماء والأموال. يبقى الإنسان مهدد حتى يقول لا إله إلا الله. أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، حتى يقولوا لا إله إلا الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم. وكذلك حديث البطاقة، يؤتى يوم القيامة برجل له أمثال سجلات الذنوب أمثال جبال تهامة، وليس له من الحسنات إلا قليل، في كفة حسناته قليل، وسيئاته أمثال الجبال من السجلات، كلها سيئات، منكرات وذنوب وسيئات. فيقول الله له: عبدي أظلمتك ملائكتي؟ يقول: لا. عبدي أهذا كل عملك الصالح؟ يقول: اي نعم ربي، هذا كل عملي الصالح. عبدي أهذه الذنوب كلها عملتها؟ اي ربي كلها أنا عملتها. فيقول الله له: عبدي أتذكر أن لك عملا آخر لم تجده؟ يقول: لا. فيقول الله له: اليوم أوفيك أمانة